بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين رفعوا منار الدين، وعلى جميع الفقهاء والمحدثين الذين حفظوا الشريعة المحمدية عن تحريف الغالين وتأويل الجاهلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يقعد قوم لا يذكرون الله إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وبالسند المتصل يقول أستاذنا المكرم الفخم المفخم شيخ العرب والعجم، شيخ الحديث، هادي القوم، حافظ الشريعة، طبيب الأمة، مفتي الديار، جنيد وقته، شبلي زمانه، فريد عصره، وحيد دهره، نذير يومه، المرشد الكامل، أمير حفاظة الإسلام، الحاج العلام، مولانا وأولانا الشاه أحمد شفيع ابن بركة علي الرانغو نبي، بارك الله تعالى في حياته. يقول: حدثنا وأجازنا الشيخ شيخ الإسلام مولانا حسين أحمد ابن حبيب الله المدني رحمه الله تعالى. قال: حدثنا وأجازنا الشيخ شيخ الهند محمود حسن الدوبندي رحمه الله تعالى. قال: حدثنا وأجازنا الشيخ قطب الإرشاد فقيه عصره أبو مسعود رشيد أحمد الأيوبي الجنجوهي رحمه الله تعالى. وأيضا قال: حدثنا وأجازنا الشيخ حجة الإسلام مولانا محمد قاسم النانوتبي رحمه الله تعالى. قال: حدثنا وأجازنا الشيخ الشاه عبد الغني ابن أبي سعيد المجددي الدهلوي رحمه الله تعالى. وأيضا قال: حدثنا وأجازنا الشيخ الشاه أحمد علي السهارنفري رحمه الله تعالى. وأيضا قال شيخ الهند: حدثنا وأجازنا الشيخ الشاه أحمد علي السهارنفوري رحمه الله تعالى. وأيضا قال: حدثنا وأجازنا الشيخ الشاه محمد مظهر النانوتبي رحمه الله تعالى. وأيضا قال: حدثنا وأجازنا الشيخ محمد عبد الرحمن الفاني فتي رحمه الله تعالى.
كلهم قالوا حدثنا وأجازنا الشيخ أبو سليمان محمد إسحاق المحدث الدهلوي رحمه الله تعالى. وأيضا قالوا حدثنا وأجازنا الشيخ عابد الأنصاري السندي ثم المدني رحمه الله تعالى. قال حدثنا وأجازنا الشيخ عبد الغني ابن ولي الله المحدث الدهلوي رحمه الله تعالى. قال حدثنا وأجازنا الشيخ مسند الهند ولي الله ابن عبد الرحيم المحدث الدهلوي رحمه الله تعالى. قال حدثنا وأجازنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي الكوراني رحمه الله تعالى. قال حدثنا وأجازنا الشيخ أبو إسحاق إبراهيم بن حسن الكردي الكوراني ثم المدني رحمه الله تعالى. قال حدثنا وأجازنا الشيخ أحمد بن محمد القشاشي رحمه الله تعالى. قال حدثنا وأجازنا الشيخ أبو المواهب أحمد بن علي بن عبد القدوس الشنابي رحمه الله تعالى. قال حدثنا وأجازنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد الرملي المعروف بالشافعي الصغير رحمه الله تعالى. قال حدثنا وأجازنا الشيخ قاضي القضاة زين الدين أحمد زكريا ابن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى. قال حدثنا وأجازنا الشيخ حافظ الدنيا أبو الفضل أحمد بن علي العسقلاني المعروف بابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى. قال حدثنا وأجازنا الشيخ مسند القاهرة إبراهيم بن أحمد الصنوخي رحمه الله تعالى. قال حدثنا وأجازنا الشيخ أبو العباس أحمد بن طالب الصالحي المعروف بابن الشهنة رحمه الله تعالى. قال حدثنا وأجازنا الشيخ أبو علي الحسين بن المبارك الزبيدي رحمه الله تعالى. قال حدثنا وأجازنا الشيخ أبو الوقت عبد الأول ابن عيسى الهربي رحمه الله تعالى. قال حدثنا وأجازنا الشيخ أبو الحسن عبد الرحمن بن محمد الدوادي رحمه الله تعالى. قال حدثنا وأجازنا الشيخ أبو محمد عبد الله بن أحمد السرخسي رحمه الله تعالى. قال حدثنا وأجازنا الشيخ أبو عبد الله محمد بن يوسف بن مطر الفرابري رحمه الله تعالى. وأيضا قال أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي الكوراني حدثنا وأجازنا الشيخ عبد الحق رحمه الله تعالى. قال حدثنا وأجازنا الشيخ العلامة طاهر الفطني رحمه الله تعالى. قال حدثنا وأجازنا الشيخ العلامة حسام الدين رحمه الله تعالى. قال حدثنا وأجازنا الشيخ ربيع بن صبيح رحمه الله تعالى. قال حدثنا وأجازنا الشيخ أبو عيسى محمد الترمذي رحمه الله تعالى. قال الفرابري والترمذي حدثنا وأجازنا الشيخ الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث
أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة ابن بردزبة الجوفي البخاري ونفعنا وإياه بعلومه آمين. قال الشيخ: باب قول الله تعالى عز وجل: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وقال حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. آمين يا رب العالمين.